يا جماعة والله تعبتوا له. والله تعبانة الله. قومي شو صار لك؟ لأنه شي أنت يعني تعبتوا له. جيفارا والله أنا كمان تعبانة، لسه إذا بشيل الشنطة اللي على ظهري منيح. طيب أنا إيش أقول؟ والله خايفة أول مرة نرجع. إيه والله أول مرة بنجي هالمناطق. إن شاء الله نروح. إن شاء الله نقدر نروح. هوب اقعدوا هنا، راح اجيب ال group واجي حتى نعبر النهر 3 ساعات نوصل اليونان. لا حد يتحرك. نقعد هون؟ حالنا هون يعني؟ هون؟ ايوه لا تتحركوا. ما تأخر ها؟ شلون بدنا نروح في الأرض؟ يا بركم بركم. إن شاء الله ما يطول ها. يا أخوي بيطول ساعة وساعتين. تمام طريق تقريبا، إن شاء الله الجندرمة ما تمسكنا وترجعنا. هلا بدنا نعبر من النهر؟ والله ما بعرف، شكلنا نعبر من النهر، بس يلا أكيد عندهم معدات، مستحيل هيك يعبرونا من النهر. والله أنا خايف على أم سيف. ليش؟ قصيرة هلا بتغراي بالمي. تضرب هلا وقت مسحك. جيفارا جيفارا شوفي الكلب مع أحدى. هلا وقتك وقت الكلب. إيه بدي أطعميه. هلا بدك تطعمي الكلب مرتديلا؟ ايش بعرفني؟ طيب بلكي نحن جعنا. انتبهي لا يعضك. تعالوا. ايش عم تسوي عم؟ طيب ما بتخافي؟ طيب يعضك هلا، يعضك عضه نحن لا ما بيعض، كثير حباب. كثير حباب. ليك ميكس حب المرتديلا. مين حب المرتديلا؟ مين ميكس؟ مين ميكس طيب؟ انا سميته ميكس. انا برايي خذي الكلب ورجعي على البيت، خلينا نحن نكفي طريقنا على اليونان. انا هيك وقت رأيي. مزحك تضرب انت الثاني. من جد يعني لسه هلا شفتي سميتيه ميكس بسرعة؟ خلص امشي. ماشي bye ميكس. برد ايه والله. شو رايكم نفتح بث مباشر؟ في تغطية هون؟ في شبكة قبل؟ في خطين. ايه يلا فكرة حلوة، بنخليها ذكرى. ايش نسمي الفيديو؟ العبور على تركيا، العبور على اليونان. العبور على اليونان، فكرة حلوة. العبور من تركيا على اليونان خليها. هي من تركيا لبنان عم تعبر. العبور من تركيا إلى اليونان. ناخذ صورة قبل. تمام، بس مباشر. يا الله والله برد برد. ايه والله برد. بس بوظ يا امي، وينك يا دفا؟ يا جماعة برد بوز والمطر كبسي كبس، وحاليا نحن هلا موجودين هون بدنا نقطع، نحن بعيدين عن اسطنبول تقريبا 3-4 ساعات وبدنا نقطع اليونان. طلع عنا هذا النهر، يا الله تعبينا نشح. شايفين النهر يا جماعة؟ لازم نقطع هذا النهر وبنصير هون بأراضي اليونانية، بس لازم نمشي بعد 3-4 ساعات. ولا طيب طالع لي كمان. وانا كمان بدي اطلع. راح يجيب ال group ويرجع. في صوت، في صوت، في صوت يا جماعة. ايه بس تمام. انتوا وين هلا؟ يا جماعة نحن بعيدين هلا عن اسطنبول 3-4 ساعات تقريبا، وان شاء الله ان شاء الله بس لعونا انتوا 3-4 ساعات وندخل ندخل على اليونان. يا جماعة برد برد مو طبيعي. حبينا طين ونشح. مين هدول؟ جيفارا. مين هدول؟ جيفارا. جيفارا مين هدول؟ جيفارا. راح نجيب السيارة بسهنا، لا تتخلي ولا واحد يتحرك. تمام. وين السيارة؟ شو ما جو دولة؟ امسك. وين راحت هاي؟ سيارة ديرة. وين الرابعة؟ والله ما ادري، ما ادري قطعت، ما ادري. وين راحت منها؟ يلا ورا! إذا ما تجاوبتك. تعال.